السلام عليكم خوتي خياتي، مرحبا وسهلا بكم. البارح واش درناكم؟ درناكم فيديو في المحل بوينه، اليوم رانا في المحل تاع الشبلي. Bon بسم الله، هذا وين بدينا تدريجيا، بدينا في سلعه العيد، عام spécial، الحق تاع ربي عام spécial، سلعه ناقصه ماشي ناقصه، سلعه ما كاش، رانا نسيو كيفاه نبداو فيها يوميا بربي ان شاء الله، يوميا عندنا جديد. وهي ça va par rapport العام اللي فات، راهي دوكا في ال début par rapport العام اللي فات، دوكا رانا في ال ça va. ياك منا القدام واش كاين واش ما كاش الله اعلم. هي حاجة اللي نقول لك عليها، السلعة السنة صح ما كاش من الاخر، عندنا بالك شحال عندنا نحوسو ما كاش. بدا بالسروال، بدا بالسروال. عندنا تشوف السروال السنة في ال garçon، كاين السروال وحده bien sûr كيما الموديل هذا ب les poches، huit poches، مشى بسم الله ما شاء الله، مشى هايل. هذا قادر تمونطيه par exemple مع شيميز، هذا يطيح لك سومه هايلة، قادر تمونطيه مع هذه جاية pièces، هذه double face ثاني قوة، تمونطي مع هذو كامل، تمونطي معاهم. body الفوق كاع. كاين تقدر تمونطيها مع body ثاني تسقام لك في ال moins cher. عندنا في les ensembles، كاينه هذه في الصغيرة ثاني بزاف شابه، les ensembles عندنا les motifs شابين double face ما شاء الله، كامل double face، la chaîne كامل double face. ليك الموديل هذا ثاني في القوة، هذا ثاني شباب. ليك عندنا في السكاي كاين الموديل هذا ثاني بزاف شباب، double face في لاكوس double face، ليك face ال deuxième تاعو ثاني شاب. هذا فيه في الصغير وفيه في الكبير، كيما هذا راهو ب 650 الف l'ensemble. سما قلنا تدريجيا راه كاين هذاك 400، كاين les modèles هذا شوية شوية وراه 400. كاين هذا كيما هذا راهو 400 يلبس 1 5. كاين موديل هذا بزاف شباب ثاني، هذا شوية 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 سخون ياك، قوة ثاني في ال parachute، motif جديد، tissu تاعو بزاف شباب في الباراشيت، فيه quatre couleurs، يجي فيه ال gris وال noir، فيه quatre couleurs. عندنا ثاني les modèles هذوما راهم pré-solde لهنا في ال garçon، les modèles بقاو لنا حبيبات هكذا pré-solde. كاين هذا موديل بزاف شباب ثاني دخل اليوم، voilà حكم لي هذا، تشوف السكاي هذا ثاني قوة ثاني دخل اليوم ثاني شباب. وعندنا l'ensemble ثاني هدايا فيات، في الفيات موديل جديد ثاني، تشوف من الاخر لا نقاش اختي. quatre couleurs، هذا في quatre couleurs قوة، motif غني عن التعريف، ليك البونطالون تاعو واقف، الصورة قدامك، الصورة تتكلم. في quatre couleurs، les couleurs تاعو في quatre couleurs. عندنا هذا في ال original، عندنا ال copie تاعو يختلف في les prix bien sûr، هذا جاي في ال copie، وعندنا هذا اللي وريته لكم دوكا في ال original. كاين هذا موديل في الجي ثاني قوة، بونطالون تاعو جاي في الكارغو ثاني بزاف شباب. les salopettes bien sûr كاينه، كاينين هادو ثاني كامل راهم pré-solde لهنايا. هادو تاع بقاو لنا تاع العام اللي فات حبيبات. اروح تشوفوا لهنايا les pantalons في الفيات، في الساموراي، في الباربي، من 6 في ال cargo، les tailles تاعهم كامل راهم disponibles. تشوف فيات surtout من 8 سنين وطلع حتى 16 سنة، تسمى ما عندكش اختيار. les motifs ليك هذه deux pièces دارت حاله، تمام deux pièces هذه دارت حاله، تلبس les tailles تاعها كامل disponibles. Veste تاعها double face، veste تاعها double face، les pantalons تاعهم كامل كاين في الساموراي، كاين في الكارغو، اللي بغيتو يطيح معاها. كاين la chemise هذه، هذا ال body ثاني روعه، راهو كاين لهنا وكاين في الحانوت تاع بوينات. Body هذاك فوقاني في الساب ثاني تمونطي مع السروال. كاين هذه ثاني شابه، تبعني هذه ثاني قوة ثاني تمونطيها مع السروال. طايور تاع الجين وهدرنا عليه كيف كيف، راهو كاين disponible في الجين، كاين هذا الموديل كيف كيف وشباب. وعندنا كيما قلنا صناعة مسنا السلعة spéciale وما كاش قليله بالبزاف، حنا رانا نديرو possible تاعنا يوميا بربي ان شاء الله عندنا جديد. مرحبا وسهلا بكم.